الله أكبر والأمان يا بين يديك، الله أكبر والصعب هين عليك، الله أكبر مما نخاف ونحذر، الله أكبر والروح بذكره تزهر، الله أكبر ثم كل شيء يصغر، الله أكبر قالها عبد ضعيف فاكتفى، الله أكبر كم بها خير عظيم ما خفى، لبيك وإن قست القلوب، لبيك وإن فاضت الذنوب، لبيك ربي وإن لم أكن في صفوفهم مصليا، لبيك ربي وإن لم أكن بين الحجاج ساعيا، لبيك ربي وإن لم أكن بين الزحام ملبيا، لبيك اللهم عفوا وعافيا، لبيك إننا عائدون تائبون نادمون، لبيك إن قلبي بين يديك فثبته. الفرح بالعيد سنة، سنة وعبادة، سنة وعبادة مستقلة نؤجر عليها، ليس لها علاقة بالحالة النفسية أو ما نمر به من بلاء، نفرح لأن رب قلوبنا أمرنا بذلك. فعندما تحل المناسبات تتدفق من القلب أصدق العبارات وأعذب الكلمات، ويتبادلها الأحباب والأصحاب كتجديد للمحبة وإحياء للمودة. وهأنا بمناسبة حلول العيد المبارك، ومن قلب محب أدعو لكم فأقول: أسأل الله أن يبلغكم العيد ويكتب لكم فيه الأجر والثواب، ويعطيك رقابكم من النار أنتم ومن تحبون. رضى الله عنكم وأرضاكم وهداكم وأغناكم وعافاكم وشافاكم، ووفقكم لخير الدعاء، وأجاب لكم الرجاء، وأحبكم بلا ابتلاء، وجعلكم ساعيا للخير مؤثرا في الغير. فكل عام وأنتم فرحون بقرب من تحبونه.